الله أكبر. اللهم صل على المسجد بين عبدك وعبد قرب عبدك نزل بك وأنت خير المنزلين بها. اللهم قبضت عن روح وإليك وأنت غني عن عذابه وأنت غني عن رحمته. اللهم لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم منه. اللهم إن كان محسنا فزد في حسناته وإن كان نسيئا فتجاوز اللهم عن سيئاته. اللهم ارحم غربته وأنس وحدته وأسر وحدته واكتب كربته ولقن وحدته وعلم بينه وبين أولاده الطاهرين محمد وآله الطاهرين وصلواته عليهم أجمعين. واغلب على عقبهم الغافلين واجعلهم من ورث الجنة النعيم. والحمد لله توفيتنا يا ارحم الراحمين. الله أكبر. الفاتحة يرحمكم الله.